السلام عليكم أعزائي التلاميذ. إذا كما وعدتكم إن شاء الله غادي نكملوا تصحيح امتحان الولوج المدارس العليا، واليوم إن شاء الله غادي نشوفوا امتحان ديال الدخول للمدرسة الوطنية للعلوم التطبيقية لينسا ديال 2018. إذا غادي نتوكلوا على الله وغادي نبداو. إذا السؤال الأول يقول إلي أن متتالية تحقق الليميت ان يؤول زائد ما لا نهاية اي ان زائد واحد ناقص اي ان تساوي جوج. المطلوب هو الليميت ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال إلي ان على ان. إذن هذا هو اللي مطلوب. عطاونا 4 ديال الاختيارات. إذا الاختيار الأول هو أن هذه النهاية هذه ممكن تكون صفر. الاختيار الثاني أنها ممكن تكون واحد. والاختيار سي زائد ما لا نهاية. والاختيار دي هو جوج. مفهوم؟ إذا غادي نعالجو هذا السؤال هذا شوية. إذا عندنا إلي أن متتالية كتحقق الليميت في زائد ما لا نهاية ديال إي أن زائد واحد ناقص إي أن كتساوي جوج. دونك هنا كاين واحد المبرهنة كتسمى مبرهنة سيزارو، وإني للأسف يعني التلاميذ ديال البكالوريا ما قراوش هاد المبرهنة هادي. إذا غادي نلتجئوا لطريقة أخرى، لأن هاد المبرهنة هادي ميمكنش نطبقوها وحنا ما عارفينهاش. إذا لاحظوا بجوار زائد ما لا نهاية عندنا إي أن زائد واحد ناقص إي أن كتساوي جوج. دونك نقدروا نقولوا بجوار زائد ما لا نهاية هاد المتتالية هادي متتالية حسابية. لاحظوا علاش؟ لأن شنو هي متتالية حسابية؟ كنحسبوا إي أن زائد واحد ناقص إي أن تساوي آر. هاد آر فاش كيكون عدد ما فيهش أن غير مرتبط بأن كيتسمى أساس المتتالية حسابية. إذا لاحظوا عندنا إي أن زائد واحد ناقص إي أن كتساوي لنا جوج. دونك نقدروا نعتبروا بأن هاد المتتالية هادي متتالية حسابية. عندنا ملي كنعرفوا بأن متتالية حسابية نقدروا نكتبوا إي أن بدلالة الحد الأول مثلا إي صفر زائد أن في آر. هذه كتابة الحد العام متتالية حسابية، يعني كنعرفوا إي صفر وكنعرفوا الأساس ممكن نعرفوا إي أن. مزيان. إذا من هنايا لاحظوا شوف نقدروا نكتبوا إي أن ناقص إي أن زائد واحد ناقص إي أن هي جوج. إذا نقدروا نكتبوا إي أن هي إي صفر زائد جوج في أن، لأن الأساس ديالنا هو جوج. موراها غادي نقسموا على أن. إذا إي أن مقسومة على أن تساوي إي صفر على أن زائد جوج أن على أن هي جوج. إذا النهاية ديال إي أن على أن في زائد ما لا نهاية هي النهاية ديال هادشي هذا، هي الليميت في زائد ما لا نهاية ديال إي صفر على أن زائد جوج. عندنا إي صفر عبارة عن عدد. إذا هاد إي صفر عدد على ما لا نهاية كيعطينا صفر. إذا هاد العدد كامل غادي تكون النهاية ديالو شحال هي؟ هي جوج. إذا الاختيار الصحيح هو د. إذا الاختيار الصحيح هو د. مفهوم؟ السؤال الثاني يقول عندنا واحد المتتالية. السؤال الثاني يقول عندنا واحد المتتالية اللي كتحقق إي سين إي أن كتساوي ونكتبها نيشان. إذا هاد المتتالية هي مطلوب منا نحسبو الليميت في زائد ما لا نهاية ديال هاد المتتالية هادي سينيسوس 2 ديال أن ناقص كوسينيسوس 3 ديال أن مقسومة على أن. دونك هاد المتتالية هادي بغينا نعرفو النهاية ديالها. كذلك كما هو معلوم بأن هاد الامتحانات هادو كيكونو كيسي أن، إذا غادي نختارو واحد الاختيار إما أ يعني هاد النهاية هي صفر، بي هي واحد، والسي هي ناقص ما لا نهاية، والدي هي زائد ما لا نهاية. مزيان. دونك شنو لاحظتو في هاد المتتالية هادي؟ عندنا هاد سين أس أن سينيسوس 2 ديال أن وكوس أس 3 ديال أن. إذا شنو هما المعلومات اللي كنعرفو على السين والكوس؟ إذا عندنا سينيس ديال أن صغر من أو يساوي واحد كقيمة مطلقة، لأن السينوس محصور بين ناقص واحد وواحد. وعندنا الكوس كذلك محصور ما بين ناقص واحد وواحد. دونك نقدر ندير القيمة المطلقة ديال كوس صغر من واحد.
وعندنا واحد القضيه قريناها في القيمه المطلقه، هي القيمه المطلقه د اكس زائد يكغيك ولا ناقص يكغيك بحال صغر من او يساوي القيمه المطلقه ديال اكس زائد القيمه المطلقه ديال يكغيك. دونك عندنا ثلاثه المعلومات نحاولوا نستعملوهم هنا باش ناثروا هاد اي ان هادي ونستعملوا مصادق التقارب. اذا عندنا القيمه المطلقه ديال هذا العدد صفر صغر من او يساوي القيمه المطلقه ديال سينوس اس 2 ديال ان ناقص كوسينوس اس 3 ديال ان على ان. دونك القيمه المطلقه دائما كبر من صفر. مزيان عندنا القيمه المطلقه د ا على بي هي القيمه المطلقه د ا والقيمه المطلقه د بي. اذا يساوي القيمه المطلقه ديال سينوس اس 2 ديال ان ناقص كوسينوس اس 3 ديال ان على القيمه المطلقه ديال ان هي ان، لان هاد ان عدد صحيح طبيعي. مزيان دونك هنايا نقدروا نديروا عاود اصغر من او يساوي. اذا هنايا عندنا اكس ديالنا هو سينوس اس 2 و ايكغيك ديالنا هو كوس، دونك غادي نستعمل هاد العمليه هادي. اذا سينوس اس 2 ديال ان زائد القيمه المطلقه د كوسينوس اس 3 ديال ان على ان. مفهوم؟ دونك استعمل هاد الخاصيه هادي. عاود غادي نستعمل هاد جوج علاقات. اذا هاد العدد هذا صغر من او يساوي، هذا صغر من واحد وهذا صغر من واحد، اذا صغر من جوج على ان. مزيان وكبر من صفر. اذا لاحظوا شوف هاد المتتاليه هادي النهايه ديالها هي صفر لان عدد، هاد المتتاليه هادي النهايه ديالها في زائد ما لا نهايه هي صفر. اذا هاد القيمه المطلقه اللي هنايا غادي تكون النهايه ديالها شحال؟ هي صفر. اذا ما بداخل القيمه المطلقه غادي تكون النهايه ديالو هو صفر. اذا نقدروا نخرجوا بان الليميت في زائد ما لا نهايه ديال سينوس اس 2 ديال ان ناقص كوسينوس اس 3 ديال ان على ان اذا هي صفر. ونختاروا الاختيار ديالنا اللي هو ا. اذا الاختيار ا هو الجواب الصحيح. مزيان نمر للسؤال الثالث. السؤال الثالث إذا السؤال الثالث يقول عندنا مطلوب منا نحسبوا الليميت ديال اكس يؤول لواحد زائد ديال الان د اكس الان ديال اكس. عاود عطاونا الاختيارات. دونك الاختيار الاول هو ا واحد، بي صفر، سي زائد ما لا نهايه، و دي ناقص ما لا نهايه. مزيان اذا حنايا غادي نحتاجو هنايا. لاحظوا شوف الليميت في واحد زائد، دونك الان د واحد عندنا الليميت ديال اكس يؤول لواحد زائد ديال الان د اكس هي صفر لان الان د واحد هي واحد، وعندنا الليميت ديال اكس يؤول لصفر زائد ديال الان د اكس هي ناقص ما لا نهايه. اذا لاحظوا هذه غادي تعطينا صفر، هذه صفر الان صفر ناقص ما لا نهايه تعطينا شكل غير محدد. عندنا واحد النهايه معروفه، الليميت ديال اكس يؤول لصفر زائد ديال اكس اس ان الان د اكس هي صفر. اي ان كينتمي لان اكس اس واحد اكس اس جوج على حسب التمرين. دونك غادي نحتاجو هاد النهايه هادي، وين نردو البال عندنا اكس خصو يمشي لصفر زائد. دونك الى وضعنا نظام تي تساوي الان د اكس، لاحظوا الا كان اكس كيمشي لواحد زائد تكافئ تي كيمشي لصفر زائد، لان الان د اكس الا كان اكس كبر قطعا من واحد الان د اكس كبر قطعا من صفر. اذا هاد النهايه هادي غادي ترجع لنا الليميت ديال تي يؤول لصفر زائد ديال تي الان تي تساوي حسب هاد الخاصيه هادي، اذا تساوي صفر. وبالتالي الاختيار ديالنا شنو هو؟ اللي هو بي، النهايه كتساوي صفر. اذا هذا سؤال بسيط. غادي ندوزو للسؤال الرابع. إذا السؤال الرابع عندنا واحد المتتالية إلي أن دونك رابعا إلي أن تساوي لا سوم من كا كتساوي واحد حتى لأن ديال واحد على كا. المطلوب دابا عندنا هنايا هو نأطرو إيد جوج أن ناقص، إذا الاختيار الأول هو إيد جوج أن ناقص إي أن واش كبر من أو يساوي واحد على جوج. الاختيار بي واش إي ديال جوج أن ناقص إي أن صغر من أو يساوي واحد على ربعة. الاختيار الثالث اللي هو السي
اي ديال جوج ان ناقص يو ان صغر قطعا من 1/3. والاختيار الرابع اللي هو دي اي ديال جوج ان ناقص يو ان صغر قطعا من 1/2. مزيان. اذا غادي نمشيو لهاد المتتاليه غادي نحسبو حنا هاد العدد هذا ونشوفو. اذا عندنا يو ان من ك كيساوي 1 حتى لان، دونك نقدر نكتب اي ان يساوي 1/1 زائد 1/2 زائد 1/3 زائد 1/4. غادي يحبس هاد المجموع فين؟ في 1/n. نقدر نكتب اي ديال جوج ان. اي ديال جوج ان يعني المجموع ديالنا غادي يحبس فين؟ في 1/2n. اذا 1/1 زائد 1/2 زائد 1/3 غندوزو على 1/n زائد 1/n زائد 1 حتى زائد 1/2n. غادي نحسب اي ديال جوج ان ناقص يو ان يساوي. اذا لاحظوا شوف وهذا ناقص هذا صفر، 1/2 ناقص 1/2 صفر، 1/3 1/3 1/n 1/n. اذا شنو غادي يبقى لنا هذا المجموع هذا؟ هو 1/n زائد 1 زائد 1/n زائد 2 زائد 1/n زائد 3 حتى زائد 1/n زائد n اللي هي جوج n زائد n. إذا هي جوج ان. مفهوم؟ مزيان. دابا غادي نحاولو نأثرو هاد العدد هذا. لاحظوا في هاد الأعداد هذا هو الكبير فيهم وهذا هو الصغير فيهم. دونك من حقي نكتب 1/n زائد 1 كبر من أو يساوي 1/2n. من حقي نكتب 1/n زائد 2 كبر من أو يساوي 1/2n. من حقي نكتب 1/n زائد 3 كبر من أو يساوي 1/2n حتى 1/2n كبر من أو يساوي 1/2n. مفهوم؟ يعني هاد الأعداد كاملين كبر من هذا نقدر ندير هاد. دونك لاحظوا إلا درت المجموع ديال هادشي هادو إلا درت لهم زائد شنو غادي يولي عندي؟ غادي تولي عندي إي ديال جوج ان ناقص إي ان. هو هاد المجموع هو هذا زائد هذا زائد هذا غادي يكون كبر من أو يساوي. مفهوم؟ كبر من أو يساوي المجموع د هادو. لاحظوا 1/2 ان زائد 1/2 ان زائد 1/2 ان. دونك إلا درت المجموع د هادي غادي يعطيني هي ان في 1/2n. دونك نقدر نختزل بان. إذا غادي يبقى لي لاحظوا شوف إي جوج ان ناقص يو ان. إي جوج ان ناقص يو ان كبر من 1/2. وغادي يكون عندي الاختيار الصحيح هو أ. إذا الاختيار الصحيح هو العدد أ. مفهوم؟ إذا نمر للسؤال الخامس. السؤال الخامس هو متعلق بهذا السؤال الرابع. إذا قلنا باستعمال السؤال الرابع إي ديال جوج أس 10 واش كبر من أو يساوي 6؟ واش إي جوج أس 10 يعني هذا هو الاختيار أ. الاختيار ب إي جوج أس 10 صغر من 6. إي ديال جوج أس 10 كيساوي 3. إي ديال جوج أس 10 صغر من 5. مزيان. إذا حنا بينا في السؤال بينا إي ديال جوج ان ناقص إي ديال ان كبر من أو يساوي 1/2. مفهوم؟ ألا من هنا نقدر نكتب إي جوج ان كبر من أو يساوي 1/2 زائد إي د ان. لاحظوا هاد إي ديال جوج أس 10 نقدر نكتبها هي إي ديال جوج مضروبة في جوج أس 9. متفقين معايا؟ جوج في جوج أس 9 لأن عندهم نفس الأساس يتجمع الأس. دونك نقدر ندير كبر من أو يساوي 1/2 زائد إي أس 9. إي جوج أس 9. صافي. عاود إي ديال جوج أس 9 نقدر نكتبها هي إي ديال جوج في جوج أس 8. عاود كبر من أو يساوي 1/2 زائد إي ديال جوج أس 8. عاود نقدر نكتب إي ديال جوج أس 8 هي إي ديال جوج في جوج أس 7 كبر من أو يساوي 1/2 زائد إي ديال جوج أس 6. وغادي نمشي. إذا إي ديال جوج أس 10 كبر من أو يساوي. لاحظوا كاين هاد 1/2 ها هي زائد عاود هاد إي جوج أس 9 كبر عاود هي من 1/2 زائد إي 8 دونك 1/2.
عاود هاد إي جوج أس 8 كبر من 1 على 2 زائد إي جوج أس 7. عاود إي جوج أس 7 مفهوم؟ إي ديال جوج أس 7 كبر من 1 على 2 إي أس 6. دونك 1 على 2 عاود إي أس 6 كبر من 1 على 2 زائد إي أس 5. إذا ديال إي أس 4 ديال إي أس 3 ديال إي أس 2 ديال إي أس 1 زائد إي 1. صافي زائد إي 1 يعني الأول كاع. إذا لاحظوا شوف دونك عندنا هنايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 دونك إي 1 غادي يكون عندنا هنايا زائد 1 على 2 زائد إي 0 الحد الأول، ولا سمحوا لي هنا غادي يكون إي 1. دونك هذا اللي مرتبط بإي 10 هذا اللي مرتبط بإي 9 هذا اللي مرتبط بإي 8 هذا بإي 7 هذا بإي 6 هذا إي 5 إي 4 إي 3 إي 2 إي 1. إذا غادي يشد لنا تما إي 1 مزيان. دونك لاحظوا شوف 1 على 2 1 على 2 1. دونك هذا 1 هذا 1 2 ها 3 ها 4 ها 5 و إي 1. إي 1 لاحظوا هي المجموع من 1 حتى ل 1 ديال 1 على ك هو 1. إذا هذا هو 1. إذا لقينا 5 زائد 1 شحال هي؟ هي 6. إذا إي أس 2 أس 10 غتكون كبر من 6. إذا الاختيار الصحيح هو أ. إذا الاختيار الصحيح هو أ. دونك الفكرة راه باينة باش نجاوبوا على هذا السؤال. نمر للسؤال الآخر اللي هو السؤال السادس. السؤال السادس عندنا كوس ارك طونجونت اكس. كوس ارك طونجونت اكس تساوي. إذا عندنا 4 ديال الاختيارات. الاختيار أ هو 1 على جذر 1 ناقص إكس أس 2. الاختيار ب هو 1 على جذر 1 زائد إكس أس 2. الاختيار سي هو ناقص 1 على جذر 1 ناقص إكس أس 2. والاختيار دي هو ناقص 1 على جذر 1 زائد إكس أس 2. مزيان. إذا حنا هنايا بعدا أول حاجة عارفين شنو هي أرك طونجونت. إذا أرك طونجونت هي الدالة العكسية ديال الطونجونت. عندنا كوسينيس ديال شي عدد. إذا عندنا واحد القاعدة معروفة، عندنا 1 زائد طونجونت أس 2 ديال إكس هي 1 على كوسينيس أس 2 ديال إكس. مع إكس خصو يخالف بي على 2 زائد كابي حيت الطونجونت باش يكون معروف. إذا إلا درنا مقلوب يولي كوسينيس أس 2 ديال إكس هو 1 على 1 زائد طونجونت أس 2 ديال إكس. دابا إلا عوضنا إكس بأرك طونجونت، إذا غادي تجينا كوسينيس أس 2 ديال أرك طونجونت إكس غادي يعطينا هي 1 على 1 زائد طونجونت أس 2 ديال أرك طونجونت إكس. إذا كوسينيس أس 2 ديال أرك طونجونت إكس يساوي 1 على 1 زائد قلنا الطونجونت والارك طونجونت وحده داله عكسيه الاخرى. اذا هذه غادي تعطينا اكس أس 2. مزيان. اذا من هنا الكوسينيس ديال ارك طونجونت اكس غادي يعطينا زائد ناقص جذر 1 هو 1 على جذر 1 زائد اكس أس 2. لان كوس أس 2 دونك يقدر يكون سالب يقدر يكون موجب. دابا حنا باش نشوفوا واش موجب ولا سالب شنو كنعرفوا مهما يكون اكس كينتمي لار ناقص بي على 2 صغر من ارك طونجونت اكس صغر من بي على 2. اذا هذا الارك طونجونت اكس كيكون بين ناقص بي على 2 و بي على 2. والكوس ديال العدد الا كان بين ناقص بي على 2 و بي على 2 كيكون موجب. دونك لاحظوا شوف عندنا الكوس من ناقص بي على 2 حتى بي على 2 الا خديت شي زاويه هنايا الكوس ديالها دائما كيكون موجب. اذا كوس ديال لارك طونجونت ديال اكس غادي يكون شحال هو 1 على جذر 1 زائد اكس أس 2. يعني الاختيار الصحيح ديالنا شنو هو؟ اذا هو ب. الاختيار الصحيح هو ب. مفهوم؟ اذا نمر للسؤال الاخر. السؤال السابع. اذا عندنا اف ل اكس
دالة متصلة في الصفر وتحقق. إذا اف متصلة في صفر وتحقق مهما يكون إكس كينتمي ل ار، اف ديال جوج إكس تساوي اف لإكس. إذا نطلبو منا واش اف عبارة عن دالة ثابتة كونستونت، واش بي هاد الدالة اف تزايد قطعا، سي تناقص قطعا، دي دورية دورها جوج. مزيان. إذا عندنا اف متصلة في الصفر. اش كتعني؟ كتعني لنا بأن الليميت ديال إكس يؤول لصفر ديال اف لإكس تساوي اف لصفر. يعني ملي كيكون هذا العدد هذا يؤول لصفر كتكون متصلة. عندنا اف ديال جوج إكس كتساوي اف لإكس. دونك لاحظوا، شوف نقدر نكتب اف ديال إكس، دونك قسمت هنا على جوج ياك، تساوي اف لإكس على جوج. عاود هاد اف لإكس على جوج نقدر نكتبها هي اف لإكس على 4. عاود اف لإكس على 4 نقدر نكتبها هي اف لإكس على 8. وحنا ماشي حتى نقدر نكتبها هي، دونك نقدر نكتب اف لإكس هي اف ديال إكس على جوج أس ان. صافي. دونك ها نتوما شوف، من هنا لهنا كنقسم على جوج، من هنا لهنا كنقسم على جوج. هذه هي القاعدة اللي عندنا هنا. دونك كونت واحد المتتالية. هذه المتتالية هذه الليميت ديال إكس يؤول لزائد ما لا نهاية ديال إكس على جوج أس ان تساوي شحال؟ إذا عندنا إكس عدد، جوج كبر من واحد، جوج أس زائد ما لا نهاية زائد ما لا نهاية، عدد على زائد ما لا نهاية صفر. دونك لاحظوا هذا العدد عندنا يؤول لين لصفر. فاش كيكون هذا العدد كيؤول لصفر عندنا اف متصلة. إذا الليميت ديال هذا العدد هذا غادي يعطينا اف صفر. إذا الليميت ديال إكس يؤول ولا ان يؤول زائد ما لا نهاية ديال إكس على جوج ان يساوي صفر. إذا اف ديال إكس على جوج ان تؤول اف صفر اللي هي اف لإكس. إذا اف لإكس ديالنا غادي تساوي لنا شحال؟ غادي تساوي لنا اف صفر. إذا الدالة غادي تكون دالة ثابتة. إذا اف تساوي كونستانت. واضح؟ مزيان. نمر للسؤال الثاني. إذا السؤال 8 عندنا اف دالة قابلة للاشتقاق في أ. اف قابلة للاشتقاق في أ. عندنا هاد الليميت ديال إكس يؤول ل أ ديال إكس اف د أ ناقص أ اف لإكس على إكس ناقص أ تساوي. إذا عاود كذلك عندنا 4 ديال الاختيارات. الاختيار أ هو اف بريم ديال أ، الاختيار بي هو اف د أ زائد أ اف بريم د أ، الاختيار سي هو اف د أ ناقص اف بريم د أ، والاختيار دي هو اف د أ ناقص أ اف بريم ل أ. إذا عندنا اف قابلة للاشتقاق في أ. إذا يعني هاد الليميت ديال إكس يؤول ل أ ديال اف لإكس ناقص اف ل أ على إكس ناقص أ تساوي اف بريم ديال أ. هاد الجملة قابلة للاشتقاق كتعني لاش؟ دونك غادي نحسبو هاد النهاية هادي. الليميت ديال إكس يؤول ل أ ديال إكس اف ل أ ناقص أ اف لإكس على إكس ناقص أ تساوي الليميت إكس يؤول ل أ إكس اف د أ. لاحظوا غادي ننقص أ اف ل أ وغادي نزيد أ اف ل أ. هاد العدد اللي كتبت هنا بالأحمر راه كيساوي صفر ناقص أ اف ل إكس على إكس ناقص أ. مفهوم؟ هاد العدد هذا راه صفر. إذا تساوي الليميت ديال إكس يؤول ل أ. لاحظوا هنايا غادي نعمل بإف ل أ. إف ل أ عامل إكس ناقص أ على إكس ناقص أ. هنايا لاحظوا غادي نعمل بناقص أ عامل، غيبقى لي هنايا إف ل إكس ناقص إف ل أ على إكس ناقص أ. صافي. غادي نختزل هنا بإكس ناقص أ. إذا غادي تبقى لي شحال؟ هي إف
ل أ ناقص أ، وقلنا اف قابلة للاشتقاق، يعني هذا العدد شحال هو؟ هو اف بريم ديال أ. إذا هذه النهاية هذه كتساوي لنا اف د أ ناقص أ اف بريم ل أ، وبالتالي الاختيار الصحيح هو د. إذا الاختيار الصحيح هو د. مزيان، نمر للسؤال التاسع. إذا السؤال التاسع المطلوب هو تكامل من 0 ل 1 ديال إكس أس 4 على إكس أس 2 زائد 1 دي إكس يساوي. إذا الاختيار الأول أ بي على 4، بي 2 على 3، سي بي على 4 ناقص 2 على 3، و دي هو بي على 4 زائد 2 على 3. إذا غادي نحسبو هاد التكامل هذا، عندنا التكامل من 0 ل 1 ديال إكس أس 4 على إكس أس 2 زائد 1 دي إكس يساوي التكامل من 0 ل 1. دونك عندي الأس كبير، دونك غادي نكمل إكس، ممكن ندير القسمة الإقليدية، ممكن ندير الطريقة هادي إكس أس 4 ناقص 1 زائد 1 على إكس أس 2 زائد 1 على إكس أس 2 زائد 1 دي إكس. دونك نقصت 1 وزدت 1 يساوي التكامل من 0 ل 1. لاحظوا هذا العدد هذا عبارة عن متطابقة هامة اللي هي إكس أس 2 ناقص 1 عامل إكس أس 2 زائد 1 على إكس أس 2 زائد 1 دي إكس زائد التكامل من 0 ل 1 ديال 1 على إكس أس 2 زائد 1 دي إكس. غادي نختزل إكس أس 2 هنا يساوي، نقدر نحسب هذا التكامل. شنو هي الدالة الأصلية ديال إكس أس 2؟ هي إكس أس 3 على 3. شنو هي الدالة الأصلية ديال ناقص 1؟ هي ناقص إكس بين 0 و 1 زائد شنو هي الدالة الأصلية ديال 1 على إكس أس 2 زائد 1؟ هي أرك طونجونت إكس ما بين 0 و 1. دونك غادي نحاولو نحسبو هاد العدد هذا شوية. غنعوضو إكس بواحد، غتجينا 1 على 3 ناقص 1، دونك هي ناقص 2 على 3. 1 على 3 ناقص 1 هي ناقص 2 على 3. غادي نعوضو بصفر، دونك ناقص 0 زائد أرك طونجونت 1 هي بي على 4 و أرك طونجونت 0 هي 0. إذا غادي تبقى لنا هي بي على 4 ناقص 2 على 3. إذا هذا التكامل هذا هو بي على 4 ناقص 2 على 3، وبالتالي غادي يكون عندنا الاختيار الصحيح هو سي. الاختيار الصحيح هو سي. واضح؟ مزيان. إذا نمر للسؤال الأخير، السؤال رقم 10. إذا غادي نمروا للسؤال رقم 10 وهو السؤال الأخير في هذا الجزء هذا، لأن كاين الجزء ديال الهندسة. تكامل من 0 لجذر 3 ديال إكس أس 2 لن ديال إكس أس 2 زائد 1 دي إكس يساوي. دونك عاود عندنا حتى هنا 4 الاختيارات. كاين الاختيار الأ هو جذر 3 لن 2 ناقص بي على 9. الاختيار بي اللي هو جذر 3 لن 2 زائد بي على 9. والاختيار سي اللي هو 2 عامل جذر 3 لن 2 ناقص بي على 9. والاختيار دي اللي هو جذر 3 لن 2. مزيان. إذا غادي نحاولو نحسبو هذا التكامل هذا، نسميه إي. صافي نسميه إي. دونك لاحظوا هنا ما نقدرش نعرف الدالة الأصلية ديال إكس أس 2 لن ديال إكس أس 2 زائد 1. إذا غادي ندير المكاملة بالأجزاء، غادي نعتمد على الطريقة ديال أربيس. إذا غادي نوضع إيد إكس هي لن ديال إكس أس 2 زائد 1، وغادي ندير في بريم د إكس هي إكس أس 2. دونك إي بريم هي 2 إكس على إكس أس 2 زائد 1، و في بريم يعني في د إكس هنا إي بريم د إكس هي إكس أس 3 على 3. مفهوم؟ وهاد الدوال قابلة للاشتقاق والدالة مشتقة متصلة، إذا يعني ممكن ندير هاد المكاملة بالأجزاء. إذا إي يساوي الأصلية في الأصلية، إذا إكس أس 3 على 3 لن
ديال إكس أس 2 زائد 1 بين صفر وجذر 3 ناقص التكامل من صفر لجذر 3. عندنا جوج إكس على إكس أس 2 زائد 1 في إكس أس 3 على 3 دي إكس يساوي. إذا هذا يساوي جذر 3 أس 3 هي 3 جذر 3 غادي نختزل ب 3 تبقى جذر 3. مفهوم؟ جذر 3 أس 3 راه هي 3 جذر 3. مزيان. لن جذر 3 أس 2 هي 3 والواحد هي 4 دونك لن ضربة ناقص غنعوض بصفر دونك هي صفر ناقص. لاحظوا جوج على 3 نقدروا نستعملوا الخطانية ديال التكامل غادي نخرجوها لبرا. جوج على 3 تكامل من صفر لجذر 3 إكس أس 4 على إكس أس 2 زائد 1 دي إكس يساوي. عندنا هاد 4 نقدروا نكتبوها هي جوج جوج ولا جوج أس جوج. إذا نطبق القواعد ديال لن دونك جوج جذر 3 لن جوج. مفهوم؟ لأن 4 هي جوج أس جوج ناقص جوج على 3. هاد الدالة الأصلية ديال هادي هو اللي شفنا في السؤال التاسع وين ردوا البال. في لي بور كاين هنا 0 جذر 3. إذا الدالة الأصلية ديال هذا هو إكس أس 3 على 3 ناقص إكس زائد أرك طونجونت إكس بين صفر وجذر 3. إذا غادي تساوي لنا جوج جذر 3 لن جوج ناقص جوج على 3. غنحسبو جذر 3 قلنا أس 3 هي 3 على 3 1 صافي تبقى لنا هنايا 3 على 3 1 تبقى جذر 3 ناقص جذر 3 صفر. أرك طونجونت جذر 3 هي بي على 3 وإلا عوضنا بصفر هنا صفر صفر أرك طونجونت هو صفر يساوي. دونك لاحظوا نقدر نعمل بواحد جوج جوج عامل. إذا غادي تبقى لي جذر 3 لن جوج ناقص بي على 9 3 في 3 هي 9. إذا الاختيار الصحيح هو جوج عامل جذر 3 لن جوج ناقص بي على 9. إذا هو سي. إذا الاختيار الصحيح هو سي. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. دونك الاسئله كما شفتوا راهم بساط يعني ما يخلعوناش هاد المدارس هادو فقط خصنا نوجدوا ونركزوا مزيان. وبالتوفيق للجميع والى فيديو اخر ان شاء الله.